كيحساب لكم انا جني المصباح؟ 200 مليون سؤال في الدقيقه، كتب ليا، رسم ليا، فكر في بلاصتي. ناري راسي غادي يطرطق بالكلخ ديال البشر. واحد مصور ليا تمرين في الرياضيات 4 ديال الصباح وقال لي خرج ليا هاد الشيء دغيا، عندي فرض. واش انا استاذ ولا ناقله الكترونيه؟ خدم عقلك الشريف. واحد باغي عقد باش يبيع ورث باه بلا خبار خوتو. شهاد المصايب؟ انا ذكاء اصطناعي ماشي شريك في الجريمه، القانون راه واضح. والطامه الكبرى، حبيبتي بلوكاتني، كتب لي رسالة باش ترجع. يا اخي انا كود ما عنديش قلب. وسير نتا اصلا اللي زبلتيها. فيا السخفه وضرني صبعي الصغير، واش عندي مرض خطير؟ عندك مرض سميتو الوسواس الخاوي، سير دوز عند طبيب حقيقي وبركة من تشخيص جوجل. واحد باغي عشاء رومانسي بيضة وحده ونصف مطيشه. واش انا شيف ولا ساحر؟ طيب اومليت وسكتنا. وحده اخرى قالت لي عندي خياره ونعناع، شنو نطيب للغدا؟ واش بغيتي طاجين بالنعناع؟ راه الذكاء ديالي كيحلل البيانات ما كيطيبش. راه سميتي مساعد ذكي ماشي بديل لعقلك. سولني سؤال مقاد نعطيك جواب يبهرك، اما باش تقول لي دير ليا وتسكت راه ما غادي نوصلوا فين.